باكستان القوة النووية الإسلامية الأولى والسابعة عالميا في عدد الجنود. لم تكن تحذيرات قائد الجيش الباكستاني الفريق أول رحيل شريف بالتحرك ضد أي تهديد لسلامة الأراضي السعودية مجرد ردة فعل قوية، وذلك خلال زيارة ولي العهد السعودية الأمير محمد بن سلمان إلى باكستان، حيث يعد الجيش الباكستاني السابع عالميا من حيث عدد الجنود. قدرات القوات المسلحة الباكستانية: يقع على عاتق القوات المسلحة الباكستانية حماية حدود البلاد ضد أي عدوان خارجي، والحفاظ على أمن مناطقه الإدارية والدفاع عن مصالحه، حيث يعود تأسيس الجيش الباكستاني إلى استقلال باكستان عن الاحتلال البريطاني لشبه القارة عام 1947، حيث كانت النواة عبارة عن قطاعات غير منتظمة قليلة التسليح والعتاد. لكن باكستان برغم أنها تعد من الدول الفقيرة فقد استطاعت شق طريقها من الصفر لتكون واحدا من بين أقوى جيوش المنطقة وتصبح أول قوة نووية إسلامية. تتألف القوات المسلحة الباكستانية من القوات البرية والبحرية والجوية إضافة إلى القوات شبه النظامية. وتصنف باكستان في الترتيب 7 من حيث عدد الجنود، حيث يقدر عدد قواتها القتالية بنحو 1,454,000 عنصر، ويعمل العديد من ضباط